طيب اليوم راح مرة ثانية this is chapter 3. chapter 3 بتحدث عن network structure and group influences of social media or social media. هلا بداية we need to know what is a network structure. بمعنى آخر we need to know what is a network. إيش يعني شبكة؟ What is a community? Network or a community شبكة عبارة عن group of people. هذول معظم الأحيان group of people they share something in common نسميها commonality. الأشياء المشتركة. هذه الأشياء المشتركة could be according أو could be a geographical location, it could be an education, could be age, could be interest, could be values, could be culture. بالتالي ممكن الناس المشتركين بمجموعة معينة تربطهم روابط associations. اوكي؟ هلا الفيرتشوال كوميونتي او اونلاين كوميونتي هي عبارة عن فيرتشوال. الناس اللي فيها they are virtual. اوكي؟ وبالتالي ما لها مكان فيزيكال. يعني ايش؟ يعني مكان حسي. لما بتيجي مثلا على النادي الناس اللي بيكونوا موجودين في النادي ممكن يكون بيناتهم اشياء مشتركه ولكن بيجتمعوا كلياتهم وين؟ في النادي. وبالتالي النادي هو عباره عن كوميونتي ولكن اتس ا فيزيكال كوميونتي. هلا على فيسبوك في عندي كوميونتي ولكن it is virtual community ولكن still people joining one group, people associating وبمعنى socializing with other people within one group, they have something in common. لازم يكون بيناتهم شيء مشترك. واخذنا احنا في الشابترز السابقه وعرفنا هذا المصطلح على اساس سميناه هوموفيلي. هوموفيلي بمعنى الديجري هوموجينيوسي، قديش درجه التجانس ما بين الناس ما بين الاشخاص الموجودين وين؟ الموجودين في المجموعه الواحده. هلا هون الاونلاين كوميونتي بيحكي لنا it is a cyber place. بعدين people they connect online okay with people like them check like spirits engage in supportive and sociable relationship with them and imbue their activity online with meaning, belonging and identity. بعدين later on they follow they like اللي هو الاكتيفيتيز اللي بيقوموا فيها الاشخاص الاخرين. طيب هلا هذه النتورك خليني اروح انا هون. خليني اروح هون. خذ هذا الشكل، هذا الشكل عباره عن افترضوا انه عباره عن نتورك. عباره عن نتورك. هذول الناس يعني خذ على ارض الواقع. افترضهم اعضاء في نادي. ما بيتجمعوا الا في نادي، لما بيتجمعوا بالنادي بيرتبطوا مع بعضهم البعض من خلال هذا المكان ويتداولوا المعلومات من خلال هذا المكان، اوكي؟ والمعلومات بياخذوها بتوجهات او باتجاهات مختلفه. وبالتالي في بيناتهم interactions. كل واحد منهم هذول بسميه انا عباره عن نتورك يونت. سوري هو عباره عن نود. عباره عن ايش؟ نود. ايش يعني نود؟ يعني عقده بنسميها نود. هذول كلياتهم اسمهم نتورك يونتس. عباره عن نتورك يونت. هلا نفس الشيء لما بدك تيجي انت تاخذ هذا على الاونلاين تاخذه على الفيرتشوال كوميونيتيز او فيرتشوال نتوركس بدك انت سوشيال نتوركينج سايتس. السوشيال نتوركينج سايتس هي اللي بتعطيك انت بروفايل زي مثلا فيسبوك. at the same time بصير في عندك connections مع friends كذا الى اخره. at the same time you can consume, produce or interact with the streams او user generated content. بإمكانك انت تكتب، بإمكانك انت تقرا، بإمكانك انت تقدم اي معلومات. وبالتالي social network sites is defined as network communication platforms in which participants have uniquely identifiable profiles that consist of user-supplied content إلى آخره, publicly articulate connections, بالإضافة they can consume, produce and interact. هذا إيش بنسميه إحنا؟ عبارة عن social network. social network. السوشيال نتورك زي ما أنت شايف هون هي عبارة عن collection of nodes. هاي السوشيال نتوركس عبارة عن collection of people. وكل واحد نود هو عباره عن source of information. عباره عن source of information. لاحظ اذا بتكبر انت مثلا الخط الموجود هون، طبعا هذا موجود عندك، بتلاحظ الكوميونيكيشن in different directions. يعني لاحظ هذا بيتفاعل مع هذا ومع هذا ومع هذا ومع هذا ومع هذا ومع هذا اللي هو ايش؟ اللي هو بنسميه احنا الانتراكشن. at the same time the flow is not only vertical او مثلا horizontal ولكنه هذا الفلو in different directions. The flow in different directions. طيب فنيجي هون أول شيء في عندي nodes are members of the network whom we also refer to network units
and are connected by their relationships and the ties. زي هذا الشخص، هذا نود عنده ties مع كل هذول الموجودين في النتورك. بالإضافة nodes in a network experience interactions. هذه العلاقات اللي بتشوفها أنت ما بين الأفراد هي عبارة عن interactions in different directions، هون كذا إلى آخره. وبعدين this is a flow of communication, a flow of information between nodes. هلا كل ما كان ال flow of communication and information كل ما كان متشعب بشكل أكثر، يعني على فيسبوك، على انستغرام، سناب شات، على الايميل، على كذا على كذا على كذا، هذا احنا بنطلق عليه شيء بنسميه media multiplexity. media multiplexity. In social media, these flows of communication go in any direction at any point in time and often on multiple platforms. ايش يعني multiple platforms؟ يعني عامل interaction انت على فيسبوك، على انستغرام، على كذا، على سناب شات، at the same time by emailing, at the same time في عندك على واتساب وفي عندك جروبس كذا الى اخره. This is called media multiplexity. media multiplexity. طبعا هنا بتحدث عن موضوع word of mouth communication. هلا when people interact with each other، لما بصير في عندي flow of communication, flow of information between people, this is a flow of word of mouth. وكلياتنا بنعرف what is word of mouth. word of mouth اللي هو people they are telling other people، يعني ناس بيخبروا ناس ثانيين about certain or piece of information. هلا هون احنا موضوعنا في ال virtual networks it is electronic word of mouth، هو عبارة عن يعني word of mouth ولكنه إلكتروني. والفارق الرئيسي ما بين electronic word of mouth وال word of mouth إنه most of the time electronic word of mouth stays forever. يعني دائما electronic word of mouth بضل محفوظ لأنه يكتب ويخزن وكذا على شكل تكست، على شكل بيكتشر، على شكل فيديو إلى آخره. أما الورد اوف ماوث، الورد اوف ماوث التقليدي هو عبارة عن وورد اوف ماوث، ممكن تنساه بعد أسبوعين، 3 أسابيع، 4 أسابيع. عشان هيك الإفكت of electronic word of mouth is more than the effect of the traditional word of mouth. هلا هنا بنيجي نتحدث عن role or characteristics of online communities. طبعا هنا هذا الشكل ببين لي شخص معين as a node. طبعا بتحدث عن LinkedIn network map visualization. This is LinkedIn. طبعا كلياتكم عملتوا account على LinkedIn مش هيك؟ في حدا لسه ما عمل؟ سامعيني انتوا ولا لا؟ سامعين دكتور. دكتور معك. ما بتشغل الفيديو بتروح تتعشى؟ لا والله معك، والله دكتور انه معك. دكتور مسكرين المايك من لا فوق منك عشان منك مسكر المايك. اوكي طيب فاين. مسكروا عشان الاصوات بس مش اكثر. طبعا احنا حكينا انه اللينكد ان از بروفيشنال نتورك بيربطك بكثير من الناس، وطبعا انتم كل واحد فيكم صار عنده بروفايل على نتورك على اللينكد ان، وبالتالي صار في عنده some nodes connected with some nodes. طبعا هون في المركز اللي هو اللينكد ان اللي هو بيربط كل هذول الناس مع بعضهم البعض من خلال اللي هو زي ما اخذنا احنا 6 degree of separation. تتذكروا تبع كيفن شو اسمه هذا، نسيت شو اسمه، بيكن ولا كيفن ريفن؟ كيفن ريفن I think. طيب هلا هنا 6 degree of separation كيفن بيكن، مسميه كيفن بيكن، بس الكتاب مسميه اسم ثاني كيفن something. طيب هلا تذكروا احنا اخذنا موضوع اللي هو 6 degree of separation تبع كيفن بيكن او كيفن ريان whatever his name is، وحكينا انه كل شخص اوكي is connected to everyone else by no more than 6 ties. كل واحد بعيد عن اي واحد موجود في العالم مش ابعد من 6 اشخاص بينقلوا المسج. وطبعا احنا كتبت لكم على المعادله على اللوح، لو عندك انت فقط 44 شخص وهذول 44 شخص نقلوا المسج تبعك اوكي، وكل واحد من هذول 44 عنده كمان 44 اوكي، راح تجد انه في بعد 6 degrees راح تجد انه العدد الكلي اللي وصل مسج عباره عن 7.2 بليون، اللي عباره تقريبا عن سكان الارض. اوكي شباب بدكوش تودوا مسجز هون احسن بعدين.
اي صفحه بالماده؟ طيب طب احنا بدايه الشابتر يا هبه، ما عندنا مش اي صفحه، بعدنا مشينا عشان الصفحه الاولى صفحه 72. اوكي صفحه 72 كيفن بيرون. طيب هو الكتاب بيكتب كيفن بيرون اوكي، ولكن هون معطينا مثال على شخص اخر كانه طبق نفس الشيء، ثاني مسميه كيفن بيكون. احنا حاليا سوشيال نتوركس خلصنا، تحدثنا عن وورد اوف ماوث اوكي، تحدثنا عن موضوع 6 degree of separation لكيفن بيكون. كيفن بيكون طبعا الكتاب هون كاتب كيفن بيكون يا محمد اوكي، برضه كمان في عندي في السلايد مكتوب كيفن بيرون زي ما انت ذاكر اوكي. طيب هلا احنا بصفحه 75. صفحه 75 characteristics of online communities، خصائص الاونلاين كوميونتي. طبعا هنا الشكل الموجود عندك اوكي. characteristics of online communities، اذا بتيجي هون بتشوف what are the characteristics of online communities فقط من باب الذكر. presents this is number 1. social objects, behavioral standards, groups and subcultures, participation, social capital, strong and weak ties. اعطيك انا بس ملخص بسيط جدا، مع انه هذا طبعا نص الشابتر، انه دائما وابدا to be part of the social network you should be presenting، لازم يكون لك مشاركه، لازم يكون لك مساهمه، على الاقل either you produce or you consume اللي هو الانفورميشن posted. برضه راح نيجي على موضوع اخر بنسميه احنا السوشيال اوبجكتس. السوشيال اوبجكتس اللي هي قدره الاوبجكت بمعنى اي شيء بيكتشر فيديو كذا الى اخره to be transmitted and distributed from one node to another node. يعني الصور شيء طبيعي جدا انك تنقلها، حاليا الفيديو الناس بتتشاركها وكذا الى اخره، وبالتالي في بعض الاوبجكتس you can share them. يعني مثلا ستاتس لا على مثلا على فيسبوك، فيديو على الفيسبوك، بيكتشر على الفيسبوك، ايمج كذا الى اخره، you can share it. وبالتالي السوشيال اوبجكت بالنسبه لهذا الايتم اوكي عالي جدا. هلا في بعض الاوبجكتس you cannot share it، يعني مثلا زي ستاتس على الواتساب. هلا الستاتس على الواتساب it's your status، ما بيقدر يجي شخص على سبيل المثال and share your status with other people يحكي لهم انه this is the status of this person اوكي. بالاضافه لما نيجي احنا هلا بعد شوي على الاونلاين كوميونتي، كل اونلاين كوميونتي في عنده ستاندرد اوف بيهيفيرز، في عندي انا ايش؟ معايير سلوكيه. هذه المعايير السلوكيه اما بتكون مكتوبه، يعني مثلا تيجي على جروب على فيسبوك كذا الى اخره بقول لك انه this group is discussing the following، انه هذه المجموعه بتناقش فقط لا غير، مثلا مرض الشيء الفلاني او علاج الشيء الفلاني، او مثلا صيانه السيارات الفلانيه او كذا الى اخره. وبالتالي this is the standard of behavior. ما بيتوقعوا منك تفوت انت وتصير تعمل بوستنج زي ما بيعملوا بعض الناس، تحط له اغاني وصور ومش عارف شو كذا الى اخره. فاما بيكون مكتوب written او بيكون معروف من خلال السوشياليزيشن. من خلال ايش؟ سوشياليزيشن. رح نيجي على موضوع الجروبس اند سب كلتشرز، رح نيجي على موضوع البارتيسيبيشن، نيجي على موضوع السوشيال كابيتال، كلياتهم هذول رح نمشي فيهم ستيب باي ستيب. هلا اول شيء هون نيجي على presence. Presence refers to the effect that people experience when they interact with a computer-mediated or computer-generated environment. Presence اللي هو you are presenting، بمعنى اللي هو قدرتك أنت to experience. خليني بس يروح هذا internet connection is unstable. Okay. قدرة الأشخاص to experience or interact with computer-mediated or computer-generated environment. إنه تكون أنت active على social networking sites، عندك القدرة either to produce or to consume information. اللي في عندنا هذا بياخذنا على موضوع اسمه social object theory. Suggests that social networks will be more effective if there is a way to activate relationships among people and objects. بحكي لنا إنه social networking sites بتكون effective أكثر إذا كان في هنالك طريقة إنك تعمل activation أكثر ما بين الأشخاص وما بين الأوبجكتس. هلا الأشخاص عرفنا مين الأشخاص؟ الأشخاص اللي هم عبارة عن people participating
in the social networks. هلا ايش الاوبجكتس اللي انت يومي بتساهم فيها، اذا بتعمل لايك شير كذا كومنت الى اخره على بيكتشر او فيديو اوكي او على اي شيء اخر. This is called an object. هلا مش كل الاوبجكت زي ما حكيت انا من شوي could be shared. فهذا بيقودنا الى تعريف اخر اسمه object sociality. The extent to which users can share an object in social media clearly relates to an audience's unique interest. يعني في بعض الاوبجكتس you cannot share them وبعض الاوبجكتس you are not willing to share them. يعني بعض الاوبجكتس زي ما حكيت انا من شوي فيسبوك مثلا بيج فيديو كذا الى اخره بيكتشر على انستغرام وما شابه وبالتالي you can share it. It has object sociality عالي. الستاتس على واتساب you cannot share it وبالتالي it has low object sociality. وبرضه كمان نفس الاوبجكت ممكن يكون له high object sociality اذا كان عندك انت انترست اكثر فيه، ممكن يكون له low object sociality اذا ما كان عندك انت any interest. يعني مثلا اكيد طبعا كل الاشخاص اللي بيعملوا بوستنج يعني بيجوز شخص مثلا يحط خبر عن موضوع معين انت you are not interested، او مثلا شخص من زملائك مثلا بيدرس في جامعه ثانيه بيجي بيحط مثلا بوستنج على الفيسبوك. واو طيب 10 دقائق اوكي، بيعمل بوست على الفيسبوك عن جامعته او عن نشاط معين. هلا كل الاشخاص اللي بجامعته and they are interested in this مثلا event كلياتهم this object بالنسبه لهم is with high object sociality. هلا انت بجامعه اليرموك ما لكيش علاقه بجامعته وبالتالي you are not sharing this object or this event وبالتالي this event or this object for you is of low object sociality. موضوع اخر برضه اللي هو passion centric. هلا معظم الاحيان انت بتكون you are interested of something، يعني انت you are interested. بجوز احنا المحاضره السابقه لما كنا نتحدث عن السيجمنتيشن، لما تحدثنا عن السيجمنتيشن خليني اتذكر ذكرنا موضوع شبيه اللي هو موضوع السوشيال ميديا فيما يتعلق في السيجمنتيشن. يس فيما يتعلق في الكوميونيكيشن اند اسوسيشن وذ براندز، انه في بعض السيجمنتس they are expecting انك انت to send them information about the brand، وبعض منهم they are indifferent، وبعض منهم they are demanding، مش هيك؟ واخذنا هذا في المحاضره السابقه واعطينا كل واحد من السيجمنت اسم مختلف. هلا انت اذا كنت انت you are interested وبالتالي you are waiting for information وبالتالي this is an interest. هلا اذا كنت انت عندك شغف passion بمعنى اخر بموضوع معين وبالتالي you are searching for information about this thing وبالتالي هذا الباشن موجود عندك تجاوز مرحله الانترست in an object اوكي، بمعنى اخر صرت انت passionate about the object. يعني مثلا افترض شخص يعني من هو صغير عنده انترست بعلوم الفضاء افتراضا اوكي، هلا هو بيضل عنده انترست بعلوم الفضاء حتى على سبيل المثال صار عنده الفرصه وصار بده يدرس ويصير شيء بالفضاء على سبيل المثال، وبالتالي بينتقل من مرحله الانترست الى مرحله ايش؟ الباشن سنتريك. هلا هون برضه بيذكر موضوع الفيرتيكال ستراكشرز or networks. Sites that are designed around object sociality are known as vertical networks. هذول اللي بيكونوا مهتمين فقط عباره عن customized or focused على object معين. Okay, this is called vertical network. The term refers to the narrow, deep focus of social networking sites that differentiate themselves because they center on some common hobby or interest or characteristics that draws members to the site. هلا نيجي هون على حكينا عن البريزنس، حكينا عن السوشيال اوبجكت، نيجي على الستاندرد behavior standards، المعايير المتعلقه في اللي هو طبعا هذا انا بحكي بصفحه مشان نضل على نفس الصفحه، صفحه 77 تحدث عن standards of behavior. حكيت انا من شوي بدايه المحاضره انه standards of behaviors could be written، ممكن يكون مكتوب. هلا مثلا لما تيجي انت بتعمل for the first time تعمل ايميل فري ايميل على جيميل او على ياهو وبعدين بتعبي كل البيانات تك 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 تك
اخر شيء قبل ما تبلش بطلع لك بوكس بقول لك هذول رولز اند بوليسيز. طبعا انت ما بتقراهم، بيكونوا موجودين هايلايتد باللون الازرق، لازم تضغط عليهم وتقراهم. ولكن 99% من الناس ما بيقراوا البوليسيز ولا الرولز. ليش؟ لانه هم هذول عباره عن البيهيفير ستاندردز. يعني اذا بتضغط عليهم تجد بيكون عندك تفصيل. What you can do with a Gmail or with your email address, free email address, what you cannot do. واحد منهم بيقول لك انه this email address you don't own it. انت ما بتمتلكه، احنا we own it. وبالتالي احنا we have the right to cancel it at any time. عندنا احنا على سبيل المثال الحق ان احنا نلغيه عنك باي وقت اذا خالفت او بدون ما تخالف اذا كان في سبب. برضه كمان من هذول الستاندردز بحكي لك انه احنا عندنا الحق نمرر لك على الايميل، نمرر لك ايش؟ advertisements، promotions كذا الى اخره. انت طبعا ما بتقرا، بتحط تك نيكست عشان تبلش تستخدم ايش؟ تستخدم الايميل. هلا هون في الفيرتشوال كوميونيتيز، في الفيرتشوال كوميونيتيز دائما في عندي norms، في عندي standards of behavior، في عندي norms. النورمز هي عباره عن mental representations of appropriate behavior in a community. هم عباره عن الاشياء اوكي تفصيليه لناس فاهمينها وعارفين. يعني انت مثلا بتفوت، يعني هلا مثلا احنا this is Zoom، هذا educational platform صح؟ هلا احنا موجودين على زوم وبناخذ محاضره. هل يعقل يجي لي واحد اللي يحط لي بوست هون يعمل لي تشات ويحط لي بوست على اللينك، ولا هو حاط لي مش عارف ايش لينك على فيديو ولا على اغنيه او كذا؟ نو، لانه معروف بدون ما انا احكي لك بدون ما يكون مكتوب، انت عارف through socialization انه there is a standard، there is a behavior، وبالتالي accepted or not accepted. هلا هون بحكي لنا هون في الكتاب انه صحيح انه في norms و behavior، ولكن في كثير من السايتس ما بتتطلب منك تعمل registration، ولا بيتطلب منك على سبيل المثال يكون عندك اكونت. بتروح انت على بلوج معين، بتروح على فورم معين على الانترنت وبتكتب anything. هلا من الممارسات الموجوده واللي تكون most of the time insulting، يعني فيها نوع من الاهانه للمشاركين كذا الى اخره، ذكر انه هو اول شيء flaming بيحكي انه هو عباره عن تعبير لما بتكتب انت كل شيء in capital letters معناته انت زعلان. ما بعرف، يعني بجوز هذا هو بيعتقد هيك، يعني بجوز غير مستخدم بشكل كبير جدا. في عندنا شيء نسميه doxing. doxing بمعنى اخر انك انت تعرض المعلومات الشخصيه للافراد او لشخص معين، تعرضها مثلا to expose it to other people. doxing عباره عن cyber offense، عباره عن عنف اللي هو virtual that is illegal, refers to identifying and publishing private information about someone as a form of punishment or revenge. يعني بتيجي انت مثلا شخص معين انت زعلان منه ولا غيران منه كذا الى اخره، بعدين بتروح بتدور انت على اي معلومات ممكن تجرحه او تسيء الى شخصه. مثلا تروح تجيب شهادته تبع التوجيه معدله 51 اوكي، وبالتالي بيقولوا شايفين هذا معدله بالتوجيه 51 وجاي بنظر علينا وسؤال اوكي. طيب هلا بالاضافه لهذول الممارسات في عندي بالصفحه صفحه اوكي في بتحدث عن دوكسينج. الصفحه 78 بتحدث برضه عن شيء بنسميه ترولينج، مش ذاكره هون بالكتاب. refers to the deliberate provocation of conflict by posting messages that are inflammatory, controversial, insulting and or provocative. يعني زي ما بتيجي انت بتعمل مثلا تعمل مشاكل. تعمل ايش؟ تعمل مشاكل. كيف يعني بتعمل مشاكل؟ يعني بتصير مثلا نعرة طائفية معينة بالمجتمع، او بتتحدث انت عن موضوع معين وانت عارف انه هذا الموضوع راح يستاءوا الناس من طرحه، وبالتالي راح يبلشوا كل واحد يعطي وجهة نظره بشكل مختلف، وليتر اون بينتج عنه خلافات بالرأي وبعدين مشاكل والى اخره. اوكي؟ This is called trolling. This is called trolling. طيب على اي حال بحكي لنا برضه زي ما حكيت انا من شوي انه sometimes في عندي زي فورums، زي عندي اللي هو بلوجز بيكونوا open access sites. الاوبن access sites انت you can participate without registration or identification، وبالتالي قابليه انه يصيروا هذول انك انت to violate the
behavior standards the standards of behavior بيكون القابليه اعلى. اوكي. اما مثلا اذا كان فيسبوك بيج انت you have to register وبتطلع انت البروفايل تبعك والصوره وكذا الى اخره، واني كومنت او بارتيسيبيشن بتعملها انت وبالتالي تحت اسمك، وبالتالي انت بتنصاع اكثر للستاندردز اوف بيهيفير. فهذا الاتفاق اللي ما بينك وما بين السايت بنسميه احنا social contract، عباره عن agreement that exists between the host or governing body and the members، ما بين الهوست اللي هو المضيف إلى فيسبوك، انستغرام، سناب شات كذا إلى آخره، وما بين الأشخاص المشاركين. أوكي؟ طيب هلا احنا ضايل عندنا 1 minute. أوكي؟ طبعا مش راح أقدر أحكي لكم مين عنده سؤال، السبب إنه ما فيش وقت. المحاضرة القادمة بس بدي أحكي لكم المحاضرة القادمة خليني أشوف المحاضرة القادمة اليوم خميس 7 الشهر يوم الثلاثاء. اوكي معي انتوا ولا نايمين؟ معك طبعا دكتور، معك. بعرف انك طبعا معي. انت شو وين صرت بالسلطه؟ انا دكتور والله قبل شوي تغديت، خلصت غداء. لا طبعا ما تشرب قهوه. طيب صحتين وعافيه. طيب 7 الشهر 7 الشهر. دكتور